أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم عالم الغيب والشهادة
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن والله الذي لا إله إلا سبحان الله عما يشركون
وبلغنا